الحمد لله على سلامتك يا فريد. ليك حق مطقش تبص لي ولا حتى تسمع صوتي، وما بعتلك كمان ما تردش. انا عارفه وفاهمه اللي جرالك كان قاسي قد ايه. يمكن لو كنت مكانك كنتش هقدر زي ما، بس والله العظيم ما كنت عارف ان هي هتوصل للدرجه دي. خلاص يا جاهد، كله محصل بعضه. يعني ايه كلام هقوله ملوش اي لازمه ولا يبقى له معنى. سامح كان عنده حق، زي ما ينفعكيش اياه. ما تقولش كده يا فريد، اللي حصل ده كان اكبر مني ومنك بسبب اللي حصل. ان الدست زي الصرصار، ابن عمك وراني قد ايه انا قليل قوي، وراني قد ايه انا ضعيف. كسرني يا جاي، وكسرتي قدامك انت بالذات مش بالسهل. يا ريتني كنت مت. بعد الشارع عليك يا فريد، انا مش شايفاك مكسور والله، بالعكس انا شايفه واحد كان هيدفع عمره كله علشانه. طب هتخلى عنك ازاي؟ وانا جوه الصندوق مستني الموت، كنت شايف غيرك قدامي يا جاي. وانا مش هسمح لاي حاجه تاني تبعدني عنك يا فريد. ساعات بنتخيل ان البعد عن اللي بنحبهم ممكن يكون هو الحل، ما بنبقاش واخدين بالنا من الحل الحقيقي.